أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة مع برنامج رواد الأعمال. كما عودناكم في كل حلقة أن نستضيف رجل أعمال. معنا اليوم الأستاذ بيير من صالون بيير. اهلا وسهلا فيكم، شرفتونا. شرفتنا أستاذ بيير ونورتنا اليوم بتواجدك معنا بالبرنامج. مرحبا فيكم. بداية أستاذ بيير، ممكن تعرفنا المزيد عنك وعن خبراتك وكيف كانت بداياتك مع الصالون؟ ان شاء الله. هلا اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء بلشت انا اجيت للامارات بال 2012، بلشت كموظف عادي وحطيت براسي هدف. اول شيء انت الواحد بده يبلش بالهدف ليوصل له، بده step by step by step، يعني درجه درجه. والحمد لله هيك رب العالمين حطيت هدف واحد براسي وبلشنا كفينا عليه. بلشت بال 2011 2012 اجيت كموظف عادي، وخطوه خطوة حطيت براسي. بعدين اخذت اول شيء محل صغير، بعدين محلات كبيرة، والحمد لله هلا كذا branch صار عندنا. جميل جدا. طيب استاذ بيير، بدنا منك تعطينا فكرة عن الخدمات اللي بتقدمها بالصالون بيير. قسم الخدمات عندنا حاليا نحن اول شيء قسم الشعر، جميع انواع الالوان، من انواع التكتيك كامل للشعر، ال technician للشعر، الوان، تجميليا لل service تجميلي للشعر، وال treatment علاجات الشعر المهمة. عندنا علاجات الشعر دائما جميع انواع علاجات الشعر، ببلش من ال scalp من فروه الراس لاخر الشعر. عندنا جميع انواع ال glue، ال extension، ال stickers، ال micro 1 by 1، وحده وحده، وجميع انواع extension الشعر. كمان service الاظافر بشكل عام، عندنا manicure، pedicure، acrylic، hard gel، extension اظافر، كل شيء موجود بالنسبة للاظافر. جميل جدا. استاذ بيير، ممكن تعطينا كيف تميز صالونك بتقديم الخدمات الرائعة اللي ذكرتها؟ هلا دائما كل صالون بيتميز، جميع في كثير صالونات بالدولة هون، بس كل صالون بيتميز عن صالون ثاني هو ال service، الخدمة. الخدمة هي لازم تكون اهم شيء، كيف تحاور الزبونه، كيف تهتم بالزبونه، تهتم بال product، بجميع انواع الاشياء البسيطة لازم نهتم فيها دائما. بالاخير استاذ بيير، بدنا نعرف شو مخطط للمستقبل بالنسبة لصالون بيير. ان شاء الله بالمستقبل كل واحد بحط مثل ما قلت لك هدف براسه لازم يوصل له، يعني خطوة خطوة بيوصل كل شخص للي بده اياه. بنشكر الامارات العربية المتحدة اللي اعطتنا دائما فرصة لحتى نتطور ونصير للافضل، وبلد الفرص، والحمد لله رب العالمين. هون دائما اللي بحط براسه هدف بيوصل لهدفه. نشكر الامارات مرة ثانية، نشكر شيوخنا الاعزاء، ونشكر الامارات.